سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وصحتكم لاباس. مرحبا بكم معايا في فيديو وفي وصفه جديدة. اليوم ان شاء الله حنشارك معكم un deuxième plat اللي والم بزاف في رمضان. حنديرو كيف كيف دولما بسباس بال poulet sauce blanche والجلبانه بطريقة جد سهلة، ويجي présentable، مكونات بسيطة والبنه تاعو ما شاء الله، يجي خفيف بنين. تقدروا به تحمروا وجهكم، تقدروا ديروه لضيافكم، كم تقدروا تحطوه على الطاولة الرمضانية. بلا ما نطول عليكم كتر نروحوا نشوفوا المكونات وطريقه التحضير. اول حاجة هنايا نروحوا نشوفوا les ingrédients اللي نحتاجوهم le plat تاعنا. نحتاجو هنايا كمية تاع البسباس، بالنسبة la quantité كل وحده دير على حسابها، دير شحال تحب. Bien sûr نحيت له هذيك الحشيشه ديالو الفوقانيه، نقيته غسلته، وكل حبه قسمتها en deux، كل حبه قسمتها على زوج وخويتها من الداخل. خويتها بطريقة جد سهلة كيما نخويو les légumes ولا الخضرة تاع الدولمه. نحتاجو هنايا صدر تاع الدجاج، كمية من صدر تاع الدجاج مرحي، عندي une cuisse. نحتاجو تانيك حبيبه بصل تكون كبيرة râpée bien، عندي زوج سنينات تاع الثوم râpés، ملح، فلفل كحل. نحتاجو تانيك شوية معدنوس مقطع في الرقيق. وهنايا عندي الجلبانه. بالنسبة للجلبانه تقدروا تعوضوها بزيتون خضر، كم تقدروا تعوضوها تانيك بالحميصه، كل وحده دير على حسابها. انا نحبو بالجلبانه يجي بزاف présentable. هنايا نوريكم surtout البنات المبتدئات كيفاش خويت البسباس، طريقه جد سهلة. Voilà نحيت له دوك الورق ولا دوك الحشائش تاعو اللي يجو من الفوق، وتنقوه تغسلوه et tout bien sûr c'est normal. Après كل حبه قسمتها en deux، وهنايا نبداو نخويو فيها. بزاف ساهل، غير تنحيو له داك ال morceau الاولاني، voilà غير تنحيو له داك القلب الوسطاني ديالو، راه راح يتنحى لكم facilement. كما قلت لكم كيما نخويو les légumes باش نديرو الدولمه، voilà يجي présentable ويجي هايل وتانيك بنين. وهادوك les chutes bien sûr ماشي حنرميهم، ما نبدروش، نقدر نفورهم نديرهم comme une salade بالثوم بالمعدنوس et tout، تقدروا ديروهم في une soupe لحبيتو تبدلوا. Voilà هاهم ليك les chutes كامل اللي بقاو لي، انا حنطمهم وندير بيهم une salade. هنا نبداو الدوزينه تاعنا dans une cocotte ولا une marmite، نديرو شوية تاع الزيت ما تكتروش بزاف. حطيت هنايا la cuisse تاعي تاع ال poulet، comme تقدروا تعوضوا هاد le plat ب la viande hachée، كل وحده دير باش تحب. انا ما نحبش نخدم بزاف باللحم parce que ما نحبوش. Voilà هنايا نحط نصف الكمية تاع الحبيبة تاع البصل اللي كانت hachée، و la moitié الاخرى اللي حنخدمها نخدم بها la farce. من جهة واحدة اخرى نضيفو هنايا سنينات تاع الثوم، كيف كيف حندير la moitié برك والنص الاخر نديروه في la pâte، pardon في la farce. Voilà pour l'assaisonnement مش حنكثر بزاف، غير شوية ملح وشوية فلفل كحل pour garder le bon goût تاع الدولمه تاعنا. ونحط هنايا bien sûr الجلبانه، الجلبانه ديالي كانت congelée. Bien sûr هنايا نقلو bien les ingrédients تاعنا الاولين. قد ما تقلوا الماكلة ديالكم على نار قليله ونار هادية، قد ما le plat حيخرج لكم بنين. عطوها حقها في التقليه باش هذوك المكونات كامل يخرجوا les saveurs ولا يخرجوا المذاق ديالهم. بعد ما تقلاو لي كامل les ingrédients ديالي bien، bien sûr هنا مرقت بالماء سخون، ما ديروش بزاف الماء، juste يتغطى لكم هذاك ال poulet وهذاك الجلبانه، parce que هاد le plat يحب يجي مجمر ويجي عاقد. Bien sûr هنا نغلقوا على la cocotte تاعنا ونخلو ماكلتنا طيب في راحتها. من جهة واحدة اخرى نروحو نخدمو كيف كيف la farce. انا هنا كيما قلت لكم عندي كمية من صدر تاع الدجاج، اللي حبت دير la viande hachée دير صدر تاع الدجاج رحيتو في الدار bien sûr، jamais لا تشرو صدر تاع الدجاج يكون haché، راكو تعرفوا ما يتغسل ما يتنقى ما والو. Alors شروه فريشك الله الله، نقوه bien ورحوه في الدار. هنا حنضيف عليه هذيك نصف الكمية تاع البصل اللي بقالي، حنديرو une farce simple. هنايا نزيدو نضيفو تانيك هذيك الكمية تانيك تاع الثوم اللي بقات لنا، بلا ما نساو bien sûr شوية معدنوس يكون مقطع في الرقيق. وهنا تقدروا تزيدوا حبيبه ولاد الدجاج، comme تقدروا تزيدوا تانيك la chapelure. La chapelure تمسك لكم bien الدجاج تاعكم، و même تانيك تعطيه طراوه. انا ما كانش عندي la chapelure alors ما درتهاش. وبالنسبة للحبيبه تاع ولاد الدجاج تانيك تفاديتها ما درتهاش parce que ال poulet حيحكم روحو، les boulettes تاع ال poulet يجو مشدودين bien. ما نساوش l'assaisonnement، les épices اللي درتهم في la sauce هما اللي حنديرهم في la farce، غبيرة فلفل كحل وشوية تاع الملح bien sûr. ما تخلطوش بزاف les épices في ماكلتكم باش تجيكم بنينه، surtout حاجة اللي تكون فيها sauce blanche ما لازمش ديروا لها بزاف les épices. Bien sûr on mélange le tout، نخلطو bien la farce تاعنا. هنا كيما راكم تشوفوا معايا بديت نعمر الحبيبات تاع البسباس ديالي، الحبيبات الاولين، وهنا نزيد نعمر معاكم باش تشوفوا الطريقة جد سهلة كما قلت لكم. ما ديروش بزاف باش ما تخرج لكمش la farce، و même تانيك شغل لصقوه bien فهاديك الحبة تاع البسباس باش ال poulet تاعكم مع la sauce كي تكون تبقبقيتو هذاك اللحم ما يطيحش ولا هذاك le poulet يبقى حاكم روحو bien. نعمروهم كامل. انا هاد le plat نديرو كيما راكم تشوفوا هكذايا صوص ونطيبو في une marmite، ولا كم تقدروا ديروه comme un gratin. بعد ما طيبوه كامل ما ديروش بزاف la sauce bien sûr باش يجي مجمر، تحطوه في le plat à gratin وتدخلوه يتحمر وديروا له fromage bien sûr، كيف كيف يجيكم بنين ويجي présentable. تقدروا تبدلوا bien sûr. هنا من جهة واحدة اخرى بعد ما طابت لي هذيك la cuisse تاع ال poulet نحيتها ونحطوا هذوك الحبيبات تاع البسباس تاعنا يطيبوا. شوفوا هنا la sauce باينة بلي جات مجمره. كما قلت لكم تقدروا ديروه gratin، comme تقدروا ديروه تاني comme plat، يجي بنين يجي خفيف و présentable. من جهة واحدة اخرى كانت قعدت لي هنايا quantité تاع la farce، alors درتهم des petites boules هكذا، كورتهم كويرات صغار ونزيدو نحطوهم يطيبوا. ما بقاتليش quantité كبيرة غير شوية، انا قلت نديرهم des petites boulettes هكا pour ma fille. وهنايا في هاد l'étape نغلقوا على la cocotte تاعنا، بصح وشنو نخلوها مشقوقه كيما نقولوا، ما نغلقوهاش complètement باش هذاك البسباس تاعنا ما يتحرحرش. Déjà البسباس ما فيهش الروح، نخلوه يطيب ونشوفوا le plat تاعنا واجد في الشكل النهائي. Alors le plat تاعنا تاع اليوم راهو واجد، اللي كان دولما بسباس بالجلبانه في الشكل ديالو النهائي. Bien sûr هذيك la cuisse تاع ال poulet حمرتها في ال four، comme تقدروا تحمروها تانيك في المقله، ديروا لها شوية زبدة. كما راكم تشوفوا طبق جد ساهل ما يكلفش، même تانيك في الخدمة ديالو ما يتعبش، يجي بنين و présentable، حاجة خفيفة ظريفة. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. كي تجربوه ما تنسوش تبعتوا لي تطبيقاتكم على الانستغرام ديالي اسمو les délices du jour كيما القناة ديالنا. Voilà شوفوا هنايا تانيك هذيك la sauce جات ما شاء الله، جات هايلة. ونقول لكم تضربوا طليله في صندوق الوصفة وحنا تلقاو كامل les recettes اللي درتهم معاكم بالبسباس، parce que كاين بزاف يبعثوا لي يقولوا لي ديري لنا des recettes ب des légumes هكذا اللي ما يكونوش فيهم بزاف les plats ولا les recettes. Par exemple البسباس ما فيش بزاف وصفات، alors ادخلوا la barre d'infos صندوق الوصف حنخلي لكم كامل الوصفات اللي درتهم لكم بالبسباس في القناة. هنا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo، نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نقولكم تهلاو بزاف بزاف في روحكم ونتلاقاو في وصفات جديدة. مع السلامة.